مرحبا بكم معايا في فيديو جديد من امير Cuisine. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا هاد les croissants fromage. استخدمت فيهم عجين مورق سريع وقليل الدسم اللي سبقني نزلت فيديو خاص به. غادي نخلي لكم الرابط ديالو اسفل الفيديو. تابعوا معنا الحلقة وكنتمنى انها تعجبكم. خديت هنايا la pâte اللي سبق لي نزلت في فيديو خاص بها، غادي نخلي لكم الفيديو الخاص بها في صندوق الوصف. غادي ننزلها هكا، نحاول نحافظ على هذا الشكل بحال هكا. نزلتها مزيان حتى ولا السمك ديالها تقريبا شي 3 ملم. ودابا خديت مسطرة وغادي نحاول نرسم مثلث. ناخذ هذا المثلث وقياسه، غادي نبدا غادي نستمر بحال هكا نفس العملية حتى غادي نكمل الكمية كاملة اللي عندي ديال العجينة. كناخذ المثلث، كناخذ فرماج احمر محكوك، كنحطو بحال ما هكا، كنهز هاد الطريفات هادو كنسدهم وكنلوي بحال هكا بهذا الشكل. كنحطها، وهذا الطرف هذا اللي ما مسدودش كنحطو من التحت باش ما تحلش ليا في الطياب. كنعاود واحدة اخرى. نحط فرماج احمر هكا من الوسط، كنجمع الطرف هكا الطرف هكا، وكنبدا نلوي هكا. هاد الطرف هذا اللي محلول كنديرو من التحت، كنحطهم في الطاوه، اما كندهنها بالزيت ولا الزبدة ولا كنفرش ليها papier cuisson. نستمر بنفس العملية. دقيقة يخماروا شوية، عاد ندهنهم بصفر بيضة وندخلهم للفران. خديت صفر بيضة، زدت ليه واحد راس معلقه ديال نيسكافيه، وغادي ندهن هكا الوجه ديالهم من الفوق. لا شعلت الفران باش يسخن على درجه حرارة متوسطه، ما كنجهدش عليهم. من غندهنهم كاملين غادي ندخلهم للفران باش يطيبوا ويتحمروا ونخرجهم. هادو هما les croissants منين خرجتهم من الفران، كيف كتشوفوا كيجيو غزالين. كنتمنى انهم يعجبوكم. الا عجبتكم الحلقة ديال اليوم ديروا لنا j'aime la vidéo، وتابوناو معايا في la chaîne ديالي على اليوتيوب امل Cuisine ولا page فيسبوك، وشاركوني بارائكم وتعليقاتكم، وشكرا على المتابعة.